غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش نديروا لا سيميلاسيون ديال ان بروغرام اللي كاين في ستيب 6 افيك ان شيما اللي غادي نطراسيو في لوجيسيال فلويد سيم. وكان عندي ان اكزومبل سامبل ديال ان بروغرام ديال ان ديماراج ديريكت ديال ان موتور اسينكرون. دونك حنا بالنسبه لينا في لا سيميلاسيون غادي نديروا لا سيميلاسيون افيك اون لامب. دونك انا ديجا عندي البروغرام، دونك غنمشي للوجيسيال فلويد سيم. دونك هنا غادي ناخد bouton, deux boutons, puis switch, on a un bouton normalement ouvert et un bouton normalement fermé, donc bouton marche et bouton arrêt. On a l'alimentation 24 0. On a un relais. On a un contact le relais pour alimenter la lampe. On a une lampe donc on a باش كنديروا la liaison entre le schéma اللي كاين في fluid sim avec notre programme اللي كاين في step 6 كنمشيو لهاد easy port OPC. هنا كنلقاو fluid sim in fluid sim out. c'est-à-dire les entrées et les sorties ديال fluid sim. دونك بالنسبه لي زونطري ديال fluid sim غيكونوا هما لي سورسي ديال لوطومات ولا لي سورسي ديال البروغرام ديالنا اللي كاين في ستيب 6. وبالنسبه لي سورسي ديال fluid sim غيكونوا هما لي زونطري ديال البروغرام ديالنا. دونك c'est-à-dire هنا je vais câbler les boutons poussoirs avec les entrées. من بعد غادي نشوفوا كيفاش نديروا لي زادريس على حساب البروغرام اللي عندنا في ستيب 7. دونك هنا غادي ندير جيست الكابلاج. دونك هنايا بوطون، دونك نرجع هنا للبروغرام ولا غير من هنايا من PLC عندي بوطون مارش كاينه في لادريس E124.0 يعني هنا غنمشي للزيرو، وعندي بوطون اغي كاين في لادريس E124.1. بالنسبه لا سورتي اللي غنستعملو دونك عندي لو كونتاكت ولا لابومين ديال الكونتاكتور كاينه في لا سورتي A124.0. دونك هنا غادي نمشي من لا سورتي نمشي للرولي، ولو كونتاكت ديال الرولي هو اللي غادي ناليمونطي به لا لامب ديالي. دونك هنا بور فير لي ليزون لو رولي نسميه R1. لا ميم شوز هنا بالنسبه للكونتاكت جو دون لو ميم نون R1. دونك هنا pour modifier les adresses اللي كاينين هنا باش ياخذوا نفس لي زادريس اللي كاينين في PLC sim ولا في PLC في ستيب 6. دونك هنا كنمشي لاوبسيون easy port OPC connexion وكنختار هاد لو مود OPC. اوكي هنا pour changer les adresses double clic. دونك هنايا قلنا fluid sim out يعني هما لي زونطري ديال لوطومات. دونك حنا خدامين بلوك تي 124. دونك يعني هنا غادي نمشي PLC sim وكندير EB 124. لا ميم شوز هنايا غادي ندير AB 124. دونك سيتادير هاد لونطري هادي ولا هاد البوطون بوسوار نورمالمون اوفير il va commander l'entrée EB 124.0 وهاد البوطون نورمالمون فيرمي غادي كوموندي l'entrée EB 124.1. وبالنسبه لي سورتي دونك لا سورتي اللي كاينه في لوطوماس AB 124.0 تكوموندي ليه هاد الرولي، وهاد الرولي سون كونتاكت il va commander la lampe اللي بالنسبه لينا حنايا راه هي لا بوبين ديال الكونتاكتور اللي غادي يديمارينا لو موتور.
Donc, pour faire la simulation, donc bien sûr, on a كندير run في PLC sim وكندير هنا play ولا start في الويت sim. Mais avant هاد الشيء هذا خاصني نكون مانستالي هاد اللوجيسيال هذا EZ OPC. EZ OPC. هاد اللوجيسيال هو اللي كيدير لينا لا ليزون بين فلويد سيم و ستيب سيت. دونك انا غادي ندير هنايا ران بلاي دونك هنايا الا شفتو بوطون اغي نورمالمون فيرمي. دونك ديجا اليمونتير لونطري هنا كتبان ليا بوطون اغي ها هي تكوشات لا كاز ديال. دونك une fois je vais actionner le bouton marche. دونك هنا في البروغرام كتاكتيفي ليا KM اللي هي ال A124.0 كتاكسيتي ليا الرولي R1 contact R1 كيتسد لا لامب s'allume. une fois j'actionne le bouton arrêt كديزاكتيفا لا سورسي يتفتح الكونتاكت لا لامب s'éteint. دونك هنا بحال عندنا ديماج ديريكت اللي فيه مارش arrêt. دونك هنا في الويت سي ما عندناش لا بوسيبيليتي باش نديرو دي موتور، مي نقدروا نديرو غير لا سيميلاسيون ديالنا غير بدي رولي avec des lampes ou juste les relais sont suffisants pour comprendre le fonctionnement d'un programme.